أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن आवाज आ रही है? الرحيم. कटरी जी का सब बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الرحمن الرحيم. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم. ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم. ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم. ولن يتمنوا ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم. والله عليم بالظالمين. والله عليم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة. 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 ومن الذين أشركوا ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة. يود أحدهم يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة. يود يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة. وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. وما هو بمزحزحه
من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. والله بصير بما يعملون. अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم. والله عليم بالظالمين. والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ولتجدنهم أحرص الناس على حياة. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ولتجدنهم أحرص الناس على حياة. ومن الذين أشركوا ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة يود يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. والله بصير بما يعملون. الله بصير والله بصير بما يعملون. والله بصير بما يعملون.